لكم لا سويت ديال لي سيمين ديال الدرس اللي درت لكم هذيك المره. دونك عندنا هنا ان سيمين ايزولي. هنايا شوفوا لا شارج ديال لا شارج اللي جايه من البوطو كتسمى اكسيون دو لا شارج ديال البوطو، نازله على البوطو هي اللي كتنزل عندنا لا سيمين. هنا البوطو اون بيتو ارمي دون لاكس دو لا سيمين، يعني كيجي في لاكس ديال لا سيمين الوسط ديال لا سيمين. هنا سي لا سيمين ايزولي. هنا لاكسيون ascendante uniforme du sol، يعني l'action de sol sur la semelle. l'action شتو l'action de sol sur la semelle. هنايا هذا سي الكوتي L، c'est une semelle rectangulaire. donc عندها لو كوتي L قد. هنا لا هوتور ديال لا سيمين سي بي، لا هوتور ديال لا سيمين. ملي كتكون عندنا لا سيمين عندها لا فورم بلا من الفوق كيكون عندها ان سول هوتور كيتسمى اش تي. ولا كانوا عندها كانت فورم بيراميد ترون دو بيراميد كيكون عندها دو هوتور كتكون عندها اش تي و او. غنوريها لكم من بعد. هنايا غنشوفوا اون بيرسبكتيف كيفاش كتكون لا سيمين في الشونتي. برومييرمون كدار لامبلانطاسيون تراسي، كنديروا لها تراسي سا فدير لامبلانطاسيون، يعني كنتراسيو لي لين منين كنتراسيوها وكنتراسيو لي لين منين ولي زاكس ديالها وداكشي. هنا دوزيام لوبيراسيون الثانيه هي التيراسمون، يعني التيراسمون كنديروا ديبلي وعاد باش ابري كنديروا كنبيكو الغوبير hauteur de béton de propreté, hauteur de dessus de semelle. كنبيكو داك لاكس الاول التحتاني بيطون دو بروبروتي تراسي. هنايا غنشوفوا لارماتور كنحطوا ملي كنساليو كنكوليو البيطون دو بروبروتي كتحط لينا لي زارماتور. الكادرياج لاصق فيه كيكون ديجا لاصق فيه هاد لي زارماتور دو ليزون ديال البوطو، لارماتور دو ليزون اللي كيلصقوا مع الكادرياج ديال السمال. شتو هو هذا وهذا اللي طالع لي زاتونت لي بوطو ديال البوطو. وعاد باش من بعد كاين هنايا قبل ما كنحط الكادرياج ديال لي زارماتور كندير لونغوباج، يعني كنحط هذاك اللي كيغوبيري ليا لونغوباج تحت، كنخلي واحد 4 سنتيم حتى ل 5 سنتيم، يعني كتبقى هاد الكادرياج كيبقى مهزوز على البيطون دو بروبروتي ب4 حتى ل 5 سنتيم هو لونغوباج. هنايا كنكوليو البيطون كيفاه راه كيبانوا هذا ديال البوطو لي زاتونس ديال البوطو. هنايا اون ديجا كولينا هذا البيطون ارمي ديال لا سيميل ايزولي. وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصل لكم الجديد.